يا أهلا وسهلا، يا مرحب بيكم، أهلا وسهلا بكل الأصدقاء، وأقول لكم صباح الخير أو مساء الخير أو جود مورنينج، جود افترنون كل الحاجات دي. النهارده هنقدم حلقة. طب بس يعني قبل ما أتكلم يا ريت تساعدونا كده باشتراك وتفعيل الجرس. بس ده اللي كل اللي عايزه منكم. وكل يوم هتشوفوا جديد، هتشوفوا حاجات جديدة لأول مرة عن طريق بحث وطريق خبرة، طبعا بصفة راجل خبرة في الحاجات دي كلها. وتانيا ان بعمل ابحاث وكده، بجمع كل الخلاصة وبقدمها لكم بحيث تستفيدوا من الحاجات دي. النهارده هنتكلم عن نبات اسمه الزعتر. نبات اسمه ايه؟ اسمه الزعتر. يا ريت تركزوا معايا علشان النبات ده جميل جدا، وليه حاجات بيفيد في كل حاجة، بيفيد في حاجات كتير قوي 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 قوي. يعني بصراحة معجزة. النبات ده اللي هو الزعتر ده بنزرعه، بيزرع هنا في مصر، بيزرع في ناس بتزرعه. يعني هو شبيه بالملوخية شبيه بالملوخية والحاجات دي. اللي عن طريق البحث بيقول لك النبات ده جميل جدا. بيعمل ايه النبات ده؟ يعالج السعال الديكي اللي هو الناشف. واحد بيقول لك مش عارف ايه، ومش قادر يطلع حاجه، مش يعني كح، يعني زي ما بيقولوا كحه ناشفه. والالتهابات الشعبيه، التهابات الربو والديدان والبلغم، الحاجات دي كلها، كل ده بعالجه ايه؟ بتاع ده الزعتر ده جميل جدا. بيطلع، يعني لو انت شربت، يعني انت تيجي تاخد نص معلقه من الزعتر ده بعد طحنه. الاول يتنشف، بعد ما يتنشف انت ايه؟ هتطحنه وتاخد نص معلقه، او مش ضروري تطحنه، يعني تنشفه كده وتحطه في علبه وبرطمان او اي حاجه، وتاخد منه وتغلي وتضيف له عسل. تضيف له عسل وتشرب مثلا من كوبايه ل2 3 4 في اليوم على قد ما تقدر. تمام؟ لانه مفيد جدا. كمان هو بيقوي الجهاز المناعي. بيخليك ايه؟ لو الجهاز المناعي بتاعك ضعيف بيقويه، يخليك نشط. الجهاز والعضلات والقلب، وبينشط الدوره الدمويه، بيجدد الدوره الدمويه. كمان بيقلل نسبة الكوليسترول في الدم. بيقلل نسبة الكوليسترول في الدم. بيطرد الغازات. واحد تلاقيه طول النهار رايح جاي على الحمام، ليه؟ عنده غازات في جوه المعدة بتاعته، او جوه المصران الغليظة والحاجات دي. فالنهار رايح جاي على الحمام، فالزعتر ده لو انت شربت مثلا كوبايه او 2 أو 3، بس تضيف لها يعني حاجه بسيطه عسل، هتلاقي كل حاجه، هتلاقي كمطهر معوي، مطهر معوي. كمان بيطهر الطفيليات والفطريات، الفطريات اللي في المعده، الفطريات اللي في الامعاء، في اي حاجه يعني كمطهر معوي شامل. كمان يعني لو انت مثلا في واحد تلاقيه عنده اسهال على طول، بيحد من عمليه الاسهال، بيظبط الدنيا. ده بالنسبه ليه؟ بالنسبه للزعتر. فنبات الزعتر ده جميل جدا، وموجود ورخيص كمان، يعني رخيص جدا. هتلاقيه عند، مش شرط تشتريه ده ممكن تشتريه من اي حد بيزرع، يعني واحد مزارع بيزرع الزعتر ده عشان بيبيعوه، لانه بيتباع، بيجيب انتاج حلو يعني. كمان بالنسبه بيساعد في تنشيط ان هو ايه، بيساعد في نمو الشعر، ما يخليش الشعر ينزل،
او يسقط. يعني الشعر ايه بيساعد على نمو الشعر. ده بالنسبة للزعتر. الزعتر ده كمان بيقوي الذاكرة كويس، يعني كويس، يعني برضو بيخليك تعيد ذاكرتك وتبقى حلو، جميل جميل جدا. الزعتر ده بيستخدم في صناعة العطور، بيدخل كمان في صناعات تانية، صناعات العطور، يعني مش بس العلاج، بيدخل في صناعات العطور والتجميل ومزيلات العرق والحاجات دي كلها بيدخل فيها الزعتر. بيستعمل في حفظ اللحوم الزعتر، يعني كمادة حافظة، كمادة حافظة لفترات طويلة جدا هو الزعتر ده. بيطرد يعني الزعتر ده ممكن انت البخار بتاعه يطرد لو كان في بعوض في البيت او ناموس، ما بيستحملش ريحته، بيطلع بره يجري بعيد. فالزعتر ده جميل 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 جدا جدا. مفيد كمان لمرضى السكري، مفيد لمرضى السكري، ومفيد للبصر، ينشط يعني يقوي النظر، يقوي النظر الزعتر ده. وينقي الدم، ينقي الدم. يعني شوف حاجات، يعني شوف حاجات سبحان الله ربنا خلقها طبيعية، علاج طبيعي، يعني أحسن من الأدوية وأحسن من البرشام. أنت بتروح تجيب تجيب مثلا علاج من أرزخانة، ولا يطلعوا لك دكتور يطلع لك 5 6 علاجات، ما نفعش ده ينفع ده، وما نفعش ده ينفع ده، وفي نفس الوقت ليه أضرار جانبية وليه حاجات، يعني ممكن يعالج شيء ويضر شيء آخر. لكن الأعشاب بطبيعتها دي من قديم الأزل. يعني في البداية كانت العلاجات كلها بالأعشاب، مش بأي حاجة تاني. كان كله 99% كان العلاج بالأعشاب كله كان. ودلوقتي الأبحاث بتلجأ لتصنيع الأدوية من الأعشاب، يعني الرجوع للطبيعة، للطبيعة. بيصنعوا الأدوية، أغلبية مصانع الأدوية أو اللي بيركبوا الأدوية أو الحاجات دي كلها من الأعشاب، 90% من الأعشاب. ليه؟ ده ما فيش غير كده، لأن هي الأعشاب يعني العشب لو هو ما فاتش ما يضرش. العشب لو هو ما فاتش ما يضرش، فما منوش ضرر. فالحاجات الطبيعية جميلة جميلة جدا. يعني زي ايه؟ زي ما نقول مثلا في البيت بناكل فراخ بلدي مثلا، الفراخ البلدي لها طعم اكتر وجميلة، خلاف ما نشتري فراخ من بتاعت السوق دي، فراخ مزارع مثلا. الفراخ اللي بتتباع بره اللي ملهاش طعم، لكن لما انا تعتبر لما انا اكل فراخ بلدي، الفراخ بلدي لها طعم يختلف، طعم لذيذ جميل. فالاعشاب نفس الشيء. انا بعتبر الاعشاب هي البلدي، هي الطبيعه، هي الاساس، والادويه هي المزارع، او زي مزارع الفراخ او حاجه زي كده، يعني مش بلدي. فاحنا بطبيعه الانسان بيرجع لأصوله، بيرجع للحاجة الطبيعية، بيرجع لأصوله. زمان ما كانش لا في كان أدوية، ولا كان في الطفرة اللي هي حاصلة اليومين دول من أدوية ومش عارف علاج إيه وعلاج إيه وعقار إيه وعقار إيه وشغلانة. لا زمان ما كانش فيه الحاجات دي خالص، كان كله العلاج كله بالأعشاب، كله كان علاج بالأعشاب. فالنهارده طبعا أصدقائي الأحباء، طبعا احنا كل يوم هنقدم لكم كل جديد، كل يوم هنقدم لكم عشب جديد وعلاج مرض جديد. وبس يا ريت طبعا تنتظرونا في الحلقة اللي جاية أو الحلقة القادمة. انتظرونا إن شاء الله، هنقدم لكم حاجة حلوة. ويا ريت تفعلوا الجرس، ويا ريت الاشتراك في القناة،
واكون شاكر ليكم، واقول لكم مع الف سلامه، مع الف سلامه وباي باي. يلا.